الواحد ما كيرتاح غير بأصلو. دونك 3 sur racine de 2 arc tangent de x plus 2 à la racine de 2 plus c de 2. On obtient صافي هادي صافي يعني هادي غنعملو واحد غنجمعو داكشي يعني ديك ln هي ديال لا بارتي الاولى plus 3 racine de 2 وغنعمل لها arc tangent ديال x plus 2 la racine de 2 plus c. ها حنا غنلقاو العكس. عاود ديك بارتي فاش عوض ماشي مشكلة وي بلاتي ديك فين نعوض يعني ديك changement de variable. دابا انا عندي 3 sur x au carré plus 4x plus 6 égale à 3 sur 2 fois 1 sur x plus 2 la racine de 2 au carré plus 1. مزيان. دابا ديك x plus 2 sur racine de 2 غنعوضها ب انا ماشي دابا في changement de variable كاين بزاف ديال لي برانسيپ بزاف ديال لا ريغل ماشي غنشبر وغنبدل. دونك انا ما غنبدل حتى غنتاكد بعدا يعني في changement de variable خصني نبدل دي دو x. دابا انا عندي في الاول انا خدامه بدي دو x انا دابا بما انني غنرجع انا خدامه بالفاريابل u نرجع نخدم بالفاريابل دي دو u. انا عندي u هي x plus 2 على لا racine ديال 2 انا ملي غنعمل الديريفي ديال u غترجع لي هي 1 sur racine de 2 دي دو x. واش مفهومه هذه دي دو u ايكال 1 sur 2 1 sur racine de 2 دي دو x باش نعرف المشكل بالضبط فين هو. لا صافي فهمت. انا داك البارتي فاش كان خصو يضرب في الغاسين دو ما كنتش رديت البال داك الدو اللي كاينه لتحت في سميتو في المقام وفاش سامبليفيهم ما بحال درت ما بقيتش عارفه واش قسم على غاسين دو ولا ضربت الغاسين دو. فهمتك. هذيك سامبليفيكاسيون صافي حيت ديك دي دو u ديك دي دو x كتساوي ليا هي غاسين دو 2 فوا دي دو u. فهمت. دونك ديك غاسين دو 2 غيخرج برا مع 3 على 2 غترجع لي هي 3 sur غاسين دو 2. المهم فهمتي ياك؟ فهمت. شكرا. كاين حتى مشكل. صافي مزيان دوزو. لا تبع حنا فين وصلنا كنظن وصلنا لديك المرحله الثالثه. احنا اصلا شرحنا المرحله الثالثه دونك صافي ليكزومبل صافي عندك الحق. ها هي l'exemple f de x égale à 2x plus 1 sur x au carré plus 4x plus 6. ها حنايا دابا حنا عندي واحد الشكل sous forme ديال واحد alpha x plus b sur واحد ax au carré plus bx plus c. دونك حنا بحال اللي قلنا قبيلاتي غنعملو واحد دو بارتي. دابا بعدا هاد x au carré plus 4x plus 6 بعدا غنحسبو الدلتا ديالها خرجنا اصغر قطعه من الزيرو دونك ما عندوش ينادمي با دراسين. إذا شنو الحل اللي عندنا غنعملو دو بارتي. واحد لا بارتي غنخصوها اننا غنشكلو بها الديريفي ديال التحتاني ديال المقام واخرى اللي ما تبقى. دونك انا عندي 2x plus 1 انا دابا الديريفي ديال x au carré plus 4x plus 6 شنو هي 2x plus 4. دونك انا غنبغي نبين هاد 2x plus هاد 2x plus 4 غنعمل 2x plus 1 sur x au carré plus 4x plus 6 égale à 2x plus 4 على x au carré plus 4x plus 6 باش ترجع لي كتساوي لي 2x plus 1 غنصبرها ناقص منها 3 غتعطيني موطر وغنزيد يعني ناقص 3 sur x au carré plus 4x plus 6. دابا حنايا غنعملو بريميتيف ديال البارتي الاولى. خص تكون البارتي الاولى في البارتي في نفس السؤال يعني بريميتيف ديال 2x plus 4 sur x au carré plus 4x plus 6 d de x égale يعني البريميتيف ديالها يكون هو ال n ديال لا فالور ابسولي x au carré plus 4x plus 6. اما بالنسبه لديك 3 sur x au carré plus 6 هي عاوتاني اصلا كنظن يحل اصلا منها ياك. دونك ديك 3 sur x au carré plus 4x plus 6 عاوتاني بحال اللي قلنا غنعملو ديك
وي هذاك هو نفس كنت في راسي كنعاود نفس الشيء، نفس الشيء. واخا هذه هي لا فورم كانونيك بالضبط. وهي أصلا هي ديك الساعة داتونا فاطمة في الميساج بما أن اللي ما كانش يسجلو دابا. صافي لا ميم شوز. دابا هاد لو كا جينيرال نقدروا نقولوا بلي 1 sur a arc tangent de u est une primitive de 1 sur u au carré plus a carré. 1 sur a arc tangent ديال u primitive au carré. بلاتي دابا انا عندي 1 sur u au carré plus a au carré. بلاتي بعدا فين هو لو فاريابل ديالي دابا هما بجوج بيهم دابا عندي u هنايا عندي a. دابا حنا كنخدمو بإكس وكنخدمو دابا فين هو الفاريابل فين هو كونستونط. واش كاينه شي كونستونط؟ ما كيمكنش يكونوا بجوج بيهم فاريابل عاوتاني. troisième cas. أشرف ما فهمتكش الصراحة، فين خدمنا فيها troisième cas؟ تقدم أشرف مشكورا. خاص البريميتيف داك لو كا دابا أشرف آخر. خاص البريميتيف داك لو كا تكون هي 1 sur a مع أخ طونجون ديال u sur a. أنا بغيت نعرف فين هاد a فين هاد u. هي اللي كنا بدلناها. هي ديك لو فاريابل اللي عملناه جديد، ولكن هاد a واش شي حاجة في بالكم، ولكن ما عرفتش شنو كيفاش غتوصلوا لنا. حتى أنا ما فهمتش الصراحة. دابا أشرف شرحوا لنا، شي واحد فيكم يشرح لنا. داكوغ فهمتك. بالنسبة لفاطمة قالت لنا اللي عندنا هي 1 sur a tangent ديال x sur a une primitive de 1 sur a au carré plus x au carré. لا خصنا نعملو ب 1 sur a au carré. دونك تتكون عندنا 1 sur a au carré plus x sur a.